ايه بعدني سكرانة بإنجاز مبارح، بعدني غرقانة بالحلم اللي ما بدي اوعى منه، ولكل اللي عم بيقول حاجة تكبروا الحجر، بعد الأحزاب مسيطرة وهالأصوات مش كلها للتغيير، بدي قله أنا حرة احتفل وافرح وكرم كل شب وصبية وكهل، تحدى كل الظروف والعرائيل اللي حطتها السلطة، وتحدى كل العوامل المناخية، شوب وسقعة وشتي، وضل واقف ساعات بتوابير الكرامة والتغيير، تيقول لكل اللي بده يسرق منه فرصة لملمة أشلاء بلده، ويرجع يعمره من جديد ويبلش مشوار التغيير بخطوة الألف ميل. ما حزرت، ايه سكرانة بولادك يا لبنان، اللي بكل مفصل من المفاصل الصعبة بيرجعوا بيغمروك غمرة ما إلها تفسير، وبيصرخوا لك وسع المدى منموت فيك. رجعتونا على الضوء من بعد ما كبونا بالعتمة ودفنونا نحن وطيبين، رجعتونا على الوطن من بعد ما تغربنا نحن وفيه، وشو صعب تتغرب ببلدك. رجعتولنا الأمل بالحلم من بعد ما حولوا أيامنا كوابيس قاتلة، رجعتوا شمعتوا شظايا قلوبنا المفتتة مثل ما تفتتت بيروت وضحاياها، ورجعتوا لحياتنا النبض. يا ريت بقدر أقدم لكم شي وفيكن حقكن غير الكلام، ما عندي شي أقدمه غير قلبي اللي نادر حاله لحب هالوطن ومن دون غاية. يا رب تكمل فرحتنا ب15 أيار، ويكون صوتنا صوت تغيير تنغير المصير.